زحافة فروزن دي زحافة ضخمة حجمها كبير، فيها بانوراما كده قدام ازاز بيبقى فيها فروزن واوليف، وبعد كده هنا عندي بتبقى فيها شنطة كبيرة وده، وهنا بتبقى في انا، دي انا ودي دي إلسا ودي انا. إلسا اللي هي شعرها فاتح دي هي اوليف، ودي انا واوليف. يبقى فيها تراكس زي كده وفيها 3 زراير، كل زرار بيعمل اغاني، وكمان البانوراما دي بتنور لقدام بس كده.